بزاف شابة. لبستي هادي والعشية نزيد هادي. Alors ندير. Coucou les filles, j'espère que vous allez bien. Pour moi ça va, الحمد لله. قولوا لي نتوما كيفاش صبحتوا، واش راكم ديروا، واش راكم حين طيبوا. شوفوا انا راح نحل لكم live على 3 نقصروا فيه نحضروا فيه و الو. يعني في الموعد، voilà. صباح الخير يما، واش راكي؟ Ça va؟ راكي مليحه؟ بزاف. الحمد لله، والله غير توحشناك حنا تاني، يسقسي عليك الخير. راكي تعرفي صباح النهار الاولاني رانا عقابها، زعما نوضنا شوية بكري، قلنا باش au moins نوجدوا الفطور et tout. راكي تعرفي premier jour واحد صايم. ها واحكي لي شويه، وانت يا ça va؟ والفتي شويه؟ الحمد لله. واش خصها؟ راهي مقابلتني شاده التليفون كالعاده. نجوزها لك، بصح شوفي دبري راسك، لازم شوية تقولي لها تفطن شويه، ها؟ ماشي غير تقعد تشد غير في التليفون، ها؟ ماشي يجي راجلي ومن بعد هذيك سي باغي قاعدة تقصر تقصر ودايره les lives. هيا قولي لها شويه. هيا خلاص دوك نجوزها لك، تعيشي. صح يموتها الله يا ما قلتي لها والو والو، هضري. الو، oui يما، واش راكي؟ كي مليحة؟ الحمد لله. واش كيفاش الحالة؟ هم؟ مانيش مهبلتها كاع، والله ماني مهبلتها يا يما، تعرفيني. ايه شوية الفشوش وقايدك، تعرفيني انا بنتك صغيرة، الله غالب. قولي لي انتي صحتك لاباس؟ الحمد لله. ايه ان شاء الله نتعلم، ان شاء الله يما، ان شاء الله ان شاء الله. انا قلت لكم ما قولي لها. تزوجش. قولي لها. واش تقولي لي؟ نوضي تعاوني إيه تخدمي قلت الشغل. لك ان شاء الله. ماشي قلت لكم انا تصديعة. ماشي هاد العام نتزوج، انتم حبيتوني هاد العام نتزوج يما، قلت لكم حتى العام الجاي نكون كملت كاع ديك شغالاتي ونعرف نطيب ونروح، و déjà نقدر نجيب ماكله من برا، برك انتم حبيتوا تزيدوا عليها. اوف. ياك صحة صحة، خلينا مني انايا، قولي لي انتيا راكي مليحة؟ صحتك لاباس؟ الحمد لله. دعي لنا يما، دعي لنا، ايه دعي لنا، دعي لي كلش واش حبيتي، دعي لي لو في قلبك. ادعي لها ربي يهديها، ياك ادعي لي انا تاني يعطيني الصبر هذا رمضان. ما ديريش عليها، تعرفيها بنتك الكبيرة، تعرفيها، تعرفيها خير مني. هيا خلاص صح، هيا صح، هيا نتهلاو في بعضنا، يعطيك الصحة يما، صح، bye. ولا غير مليح، انا الله يهديني. هلا يعطيك الصحة انتيا. والله غير هيدا. ماشي تصديع. نوضي شوفي واش راكي ضاربه، واش راكي لابسه، شكون قال لك لبسي هذا؟ كنت حندير live، جيتي انتيا ويسام نوضي طيبي، زعما تبعتي لي وشنو يما. هيا هيا روحي، نوضي نوضي نوضي، لازم تتعلمي، عندك 16 fermé 30 يوم مع اختك، هي هنا. هيا حطي داك التليفون، نحيه دني عليا ليك déjà. واش راكي لابسه؟ شنو؟ شوف السبته وحدتك حاله ومصيغه. لا لا راكي شابه، خموسه عليك. يعطيك صافيك الصحة. باللي كاين لهم يشوفوا فينا تاني باش نديروا لهم، ما نقول لهمش حنطيبوا اليوم، زعما واش حنديروا اليوم؟ حميصه. ها؟ حميصه. شوفي اليوم حندير لك كيفاش نديروا واش كاين؟ شطيطحه تاع اللحم. إيه. ياك concentrée. هذا حم. لا لا دجاج. وشنو هذا؟ لحم. Bien sûr اللحم. Alors اليوم حنديروا شطيطحه تاع اللحم، الله الله على قانيها. شوفي لازم bien sûr راجلك هذاك يشري لك اللحم ويشري لك من الجيكوا ولا الكتف باش ما تجي يحبوش. شطيطحه. ها واش يحب؟ يحب الدجاج. اللي فيها. نقول لك شي يحب. يحب الكغاتان، يحب البيتزا، يحب كل حاجة واجدة من برا. Bien sûr parce que انت مخده، هذه هي. بصح كي تروحي عند ناس دارك لازم على بالك بليك توري لهم شطارة يديك، sinon يقولوا بنات وريده مكسرين من يديهم، surtout كي درتي على stage fermé عندي. بالهم بلي ديك بنت وريده صغيرة مفشه، لا غالب. لا لا فشوش في دار بابا، كي تخرجي من هنا تنسي الفشوش. En plus هذوك التخيلات وكذا من غير نحيهم، الزواج ماشي هكذا. اسمعي عندي live. ولا نشوفي كسلي يديك هاكي déjà نقي، يلا نقيتهم بركة ما تفشي. وشنو هادي؟ ذبحيها وتهناي، ça va pas non؟ توم قلتي لي نقيت توم، نقيتو نقيت توم. مسقم. يعطيني كيفاش انا قلت؟ كسري السنينات شيف هذا. ونقيتو معليش، ومن بعدين نوريك. شوفي المرة الجاية معليش، هذيك كاع باش شوفي باش كامل يتعلموا. كي تحبي ما تبوسيش يديك، حطي التراس تاع الثوم في الماء سخون مليح، ومن بعد هذيك خليه واحد نص ساعة غير يعاود يبرد في ماء، نحيه قشرة بقشره تولي تتنحى وحدها. بصح دوكا معليش هيا نقي شوية. انت حبيتي تصدري اليوم جايبتني مانيش أختي عندي live انتي حبيتي déjà منين شريتي؟ دوري نشوف. ايه شريتو منين؟ من دار ماغيا فاشن. OK صافي، هذا زوم انا منك ولا غنديه في ال trousseau تاع trousseau ماشي شكون تاع قال لك؟ يعني أنا والله غندير يضحكوا علينا برك. الناس. Non. انت على جال تصاور، je comprends bien. عندي sûr. الراي. هيا نقي لي توم. إيه. صحيتي، تبعينا، طلعي داك التشعشوع، طلعي شعرك للفوق، تعلمي jamais تحبطي راسك هكذايا، طلعي خدمي bien هكذايا واقفه. يا حنونه، غسلته بالفيفاكوس باش مع الاخر ما نستمتعش به. اي ومن بعد تيك فيفاكوس كي غسلتي به، دوكا رانا نخدمو. لا لا، راهو يبري، يديك في شعرك ويديك في الثوم غمه ان شاء الله. المفيد، l'essentiel، راح نديرو الشطحه تاع اللحم. شوفي، عندنا اللحم، الله الله، شوفي كيفاش جابهولي. لازم هكا تقريها راجلك كي تسمعي، ما تزعفيش، راني نهضر معاك. ونسحقوا بصله مقطعه في رقيق، شوية فلفل دريس، شوية تاع لاكلي. كي تسمعي راهو يهضر، حبا كي تخلعت وقبيله مسكين راه كاين مغموم. خرج المولاتو تهضر. مولاه قصدك. l'essentiel، وعندنا الملح bien sûr، الحميصه، وعندنا غرفة كبيرة تاع la tomate concentrée، ولازم السمن. وشنو هذا؟ تعلمي تنقي دي براسي. لا لا، شوفي. نقيت والله. شوفي، على بالك يبان لك مزيان، ما نتكلش عليك انت كي كنتي حبط لك بها. وناس واحد la tension. اخرين كانوا كان la tension طلعيها لي، يعني حتجيبي la tension، السكر حتجيبيهم لي كاع. حطي la tension. انا كي ديك كنتي تconnecté، انا كنت نقيت، تعرفي بختك، بصح هي débarrasser. قلت لهم اختي كل ساعه. غير بالعقل عليا يا حبابة، كاني طيبه. هيا débarrasser لي هاد الزبولات هنايا، نحيهم لي من فوق القشور هادو تاع الثوم. تسمى هذه ما نحي. تنحيهاش؟ لا، نخبيها منها، نستعملوها. كيفاش؟ ما نطيبو بعد. على بالك راكي grave، ما تعرفيش، والله غير راكي grave. واش حتزوجك؟ قالوا كان جيتي لي انا نحكم، ولا غير تشوفي الا ما نزوجكش. هو قابل أنايا. بيا انت علاه؟ قابل بيك parce que ما شافش عوايرك مازال. ناس كي تدخلي عم بالك واقيلا ها غير يدخلك تاكلوا برا، كيما عم بالك يعرض لك كيما Bien sûr. اختو، كل يوم عندك حكايه. Bon، l'essentiel، تبعي معايا، حنديرو شي تحت على اللحم. حفظتي الدرس؟ شطيطه تاع لحم. كاين البصل، كاين الثوم، كاين الحميصه. ايه، وثاني؟ حميصه علاش حنديرو دوباره déjà. يسمع بك هاد الطنيجره، ما سقسيتينيش تالي عجوزتي. ولا تحبك. سما انا وياه ديري لي مشكل. لا، l'essentiel، معليش تعلمي. اي، اعطيني واش زعما ديك نديرو الحاجة الاولانيه، تبعي الدرس، واش نديرو؟ حطي حطي، رجعي، نبداو باللحم. انتي عطيني قلتي لي. السمن، ماشي اللحم، عطيني السمن هنا، هاتي هنا. شوفي، ديري شوية سمن، وكي تخيري كي يروح يقضي قولي له لازم يقضي مليح عند ال boucher، ما يجيبلوش اللحم اللي فيه الشحم. ما دوك نبدا له بالقضيان. لا، بداي له، فهميه، mais bien sûr لازم. واش يكره ما يتزوجش. لا لا، يزوج، ما بيتي تخافيش. تربيه. لا لا، ما نهربهولكش اختي العزيزه. سنا نزيدوا لها شويه. وشوفي، toujours كي طيبي في الطنجره تاع الفخار غير بالحنانه وبالسياسه، سمعتي؟ علاش بيبي هذه؟ معليش، l'essentiel اختي، مانيش حابة نزعف مع الصباح. وهذه؟ مانيش. دوكاتيك اعطيني شوية تاع البصل. الصبري قبل تتقلى السنعبه، كي تلفتيها لي واحد راهو صايم، خلي بالعقل. شوفي، يدوب السمن في غردو، الله الله. من بعد هذيك عيطي لي يما، قولها يما بنتك ما يستعاوني يما. لا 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 لا، تعاونيني بزاف عليك façon تخدمي. ها جيت حندير فتلك تلفتيها. بالعقل، parce que انت تلفتيها لي، تمتي هضرتي لي على عجوزتي وقلتي لي زعما ولا تحبك، شغل على بالك خبطتيني بسقله. عطيني البصل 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 البصل، يا ربي سيدي، صح. خليني نحط انايا. ما تحطيش اليوم، راكي التصديره اليوم، تشوفي ومن بعد تشوفي كيفاش وليتي تخدمي وشتي كيفاش. هاكي. هيا، بق débarrasser، تعلمي تعلمي تفرزي. ها. دوكا شتي سخن مليح، راكي شوفي باش تعرفي بلي راكي fort. لازم تسمعي هاد الهرج هذا، شغل الشعبكه، حاجة راهي دير هكذايا. عطيني الثوم دوكا. خط لفت لك بالثوم، ما تخلعينيش، ها ما تخلعينيش. عباكي شطيطحه تحب الثوم، ها يعني ديري، هيا débarrasser، يعني لازم ديري الثوم bien. ودوكا تقعدي تخلطي، شوفي مليح مليح مليح، راكي تشوفي ياك؟ بلقي هنا. ديري الزيت، ديري البصل. ماشي الزيت. واش درت؟ السمن السمن. راسك مثقوب باقي الواقيلا انا ما نولي في نهاري. لا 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 لا، تقولنا درنا السمن، ما تستعملش كاع الزيت. خلاص. ودرنا البصل ودرنا الثوم. عندكم الحق. لكن انت كيما فنيانه. ايه فنيانه. شتي اختي، لازم تستعرفي اختي، لازم لازم، هيا. المهم يحبني هكا. درنا السمن والبصل والثوم. قلبي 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 قلبي. مش قلب. السمن. والبصل والثوم. والثوم. دوك عطيني les épices، عطيني، شوفي، عطيني شوية هذاك تاع الفلفل العكري مع الفلفل الدريس باش تجي، علاش؟ باش تجي مسكه كيما ديرها يما. شدي. ايه، الله يحفظك. واش نزيد؟ راح ندير شوية تاع الفلفل الكحل، عطيني. لا لا، فلفل الكحل يا يما، راكي ماشي غير تحضيري، راكي تحت التحضيري. هاتي هنا الكحل يسود وجهك. ها شوفي، نديرو شوية تاع الفلفل الكحل هكذا. بزاف. تبعي وسكتي مدام. شكون انت باش تقولي لي بزاف ولا شوية؟ انت فلفل الكحل ما انا عرفتيش بنت وريده الصغيرة اللي مفشه تاع الدار. دوك ça y est ما توليش مفشه، c'est bon راحت اللي عليك. مفشه في دار راجلي. حنتفكروا، راني خايفة تجي وتولي شوفي واش دار لي، شوفي واش عمل لي، استني نتفكروا. غادي نقولها له. نفكر، قوليها له، قوليها له. كاين اللي تعاود كلشي لراجلها، سمحي لي. انا franchement نعاود له ويعاود لي. علمي له طبايع المسقمين. زعما انت واش bon l'essentiel، شوفي انا ماشي كيما انت، غير ريحي tranquille. نزيد لها دوكا شوية. هادشي اللي عندي live. عندك live في السهرة حنونه. دوكا وقت الخدمة مازال عندنا déjà. شوفي انت كي كنتي ثلاثية انا درت الشربه، طويت البوراك، دوك قالت لي غير deuxième plat، هو راح يشينا الفاكهة باش نديرو salade de fruits ومن بعداتك. خوت الكبيرة واش الدور تاعها؟ لا لا خبيرة، مانيش في دارك، في دارنا، راني في داري وانت راكي ضيفه عندي، صافي لازم تحطي يدك شوية. عطيني الحميصه دوكا. هاكي. هكذايا. ارميها. زيد نرمو الحميصه باينة، ترميها وين حبيتي ديريها، هيا ديري ليكا وعطينا tomate concentrée باش نقلوها في الاول. اسمعي كي ديري يتقلى البصل toujours ارمي la tomate concentrée باش تروح لها على وشنو القروصيه، سمعتين؟ هكا موتي تكريتيكي ماكله الناس قارصه parce que ما يقلوش في الاول الطوماطيش. ما لازمش نحطك قدام ناس داري. لا au contraire، واش بيكي؟ كيف هدايا نحمر لك وجهك تاع وجهك. دوكا حاليا يا وعدي. اسمعينا ومحيرنا، دوك يجي يقول لي داك المقرين واش بيه تبكم تعقن اليوم. بايش. ولا غير خلعني على بالك واحد ربيط الله عنده الماء، عنده الماكلة، عنده كلش، غير داكش ما درتي له. ماشي الماكلة البراقه يعيطوا لها. يعني voilà البراقه je veux dire. ماكله. مزية قلتي لي بليك البراقه. واش حتى انت ياك تعلمك طيب طيب. انطق. ايوا او عليا. قالتي غير هذاك ما درتيش معاه live، زيدي ديريه. الحار. ها درتي له الحار. jamais، ماشي كاع انا، ماشي même pas انا اللي تيا بيه، هو يدبر راسو بيه، انا ما نعرفلوش déjà اصلا، والله ما نعرف له. بصح حيرني parce que موالف تعرفي يغني، وقيلا راهو صايم وسام. تخيلي يغلبك رمضان. لا لا ما غلبنيش انا، صادفتيني انت يعني. رمضان. شوفي دوكا انا حطيت اللحم، هذا ما كان اللحم باش نقليه مليح. شوفي الله الله. اسمعي ولا غير عجبني واقي نديلو واحد. واش ديري له؟ بصح واحد يغني حنونه. لا لا هذا ما فهمتش، وقيله ما فهمتش بيه ولا غير نصرع اليوم. نديرو واحد. عطيني الملح، عطيني الملح وما علينا. OK. شكون يحب المولطان ولا بيتي؟ هي ديروا له cadeau. bien sûr. دي معاك في ال trousse. هو يحب بصح اذا هذا يسكت حنونه. هو يهضر. oui يهضر وسام يا عمري. هاكي خبيت حكاية. نزيدو كنمرق bien sûr، وكي تمرقي السمعي يا مدام تمرقي بالماء سخون. bien sûr madame. voilà غير بالعقل. شوفي شوفي شحال شابه، وماشي تعمري الماء، تمرقي قيس اللحم تاعنا ما يتغطى. راك تشوفي هنايا في المرميطه. علاش ما تعمريش بزاف الماء؟ parce que علاش وكان ديري بزاف ومن بعد كيغلبك الماء، خليه كي يطيب يزيد ينشف، عاودي ديري له fur et à mesure و toujours بالماء سخون باش ما تستومبيلوش la cuisson تاعو. شوفي دوكاتيك ها غير بالعقل. شوفي شحال شباب شتي، شوفي الوجه شتي والله. شوفي الله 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 كيما وجهك. كتر خيرك. بالعطيك ديري شوية. كي تعيطي لها واش تقولي لها؟ شكون؟ نقولها سكتي برك voilà. واش تقولي لها؟ واش تقولي لها؟ نقولها بلي عاونتني bien voilà، ما بيا لها شوية ديريه من هنايا ونقعد غير ندير ديري. لا لا بصح غدوه ان شاء الله ما تجينيش هكذا الكوزينة. Non شوية بعدا. هيا تحبوا الشباب نتوما؟ لا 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 نحبك اختي شابه وصغيره ونفشك، بصح وشنو شوية رايحين نخدموا شغل، رايحين نديروا شوية بيشي، بصح ماشي هكذايا. هاكي خلعتني. شوفوا كاع كي نشوفوك جيراني يشبعوا عليك ضحك اليوم، يديروا بك يجوزوا بك السهرة تاع هذيك هي خدمتهم. معليش. المهم حنايا اللحم تاعنا راهو يطيب الله الله باش من بعداتيك نفطروا bien sûr. عيط له لا نصور. لا دوكا ما تصوريش ما تكذبيش عليه ومن بعداتك خلاص. بصح حتى تنقي لي التفاح، تنقي كاع واش يجيب. انا تو ما عرفتش نقية، نقي لك التفاح. ما تعرفيش تنقي التفاحة؟ شوفي ما تعرفيش تنقي التفاحة ما تصادفيش. عيطي الجيران كاع سمعوا. معليش خليهم يسمعوا هما كي تعرفي. اسمعي ماشي كل يوم في التواقيه، انا شحال انا ساكنة هنا ما يعرفوني jamais خرجت. روحي واش كاين تحبي توقف؟ لا لا يعني شوية شوية برك، شوية نروح نطلع عليه برك هذاك المقني. يخ شهر غلبوا رمضان جاب من فوقاني ويطار. خاوري شوية. ولي يقولوا بلي كنا نوقبوا، ولي خلاص. دايرة الفيلم في. وكانوا هذوك يجي داخل بالقفه يشوفنا نطلوا هكذا، يقول لك طلوا على الناس برا. سمحي لي، راجلك. اه، تاني périmé وقيله. ايه معليش، راجلك moderne، حنا stock وانتم جدد، معليش. شتيه كي وقعت قدامه سبب العوده. شوفي شوفي، شتي اني فرحانة بالمرميطه ديالي في الطنجره تاع الفخار تاعي. عجوزتك. Bien sûr، هي درتها لي cadeau، هذه هي. كيفاش حتى ولا تحبك؟ كيف واحد ولا تحبني؟ Non، شنو راكي تعرفي، normal. راني حابة هكا باش تولي تحبني بزاف. لازم تكوني قافزه، تكوني شاطره، تكوني نقيه، تكوني مرا ونص في دارك، تكوني هادوما كاع. شي علاش راني نعطيك في les conseils ونقول لك لازم تعرفي تخدمي ولازم تعرفي طيبي ولازم تكوني باش الله الله كي تروحي ها لدارك عروسه ما يضحكوش نكون عليك. وحدي. ما تسكني وحدك، يلحقوك، يجوك حتى لدروك تعرضيهم. واش تجي منين تجيبي لهم؟ تجي لهم من برا؟ عرضهم في ال resto. Non. Resto والله. انت عجوزتك شوية قويقه في الوريقه، مش كيش انا تقول لك خميجو تعرضيني تديني restaurant. واش نطيب لها؟ شتي اكيد تعلمي ولا جاتك على الخوا، على العين العورة bien sûr. شي تحلحم، واش بيكي انتيا؟ راهي نديرو حاجة. حنا ها شنو نديرو؟ انا اختك صغير. انا الكبيره. انا بهانه لهم كاع. Parce que عييتيني، صح عييتيني. انت طيبي لي. ها؟ واجد. وتخلصيني، تخلصيني. لا يخلصني وكيفاش؟ هذيك ماشي ولا دوك par exemple يخلص ديري لي رمضان. cadeau تاع أنا. الذهب، عباك تيتونا الدلالة راهي دايرة حاله. نجيبها لك اختي وديري لي cadeau شويه، واش رايك؟ وعلاش؟ كيف راكي تزوخي به؟ كي سمانه مالا ديك شمر على يديك ما كاش، هذه هي. شوفي حنونه، راجلك واش هو يدير؟ واش هو يدير؟ ما فهمتش. يشري لك. بصح انت انا حنطيب لك، حنتريشي. شوفي، انا اذا هذه شراخ ولا هذه حتى شراخ نحن انا شوفي راني معمره يديداتي حنونة. ولا شوفي هادو شوفي، حتى انا عندي شراوها حنونتي، شوفي شوفي. ولا ما هذه عمرولكش شراخ. العين هذه ولا هذه وجبها لي. ايه معليش، يا شي اللي جبه من دار ماري فاشن، c'est ça. Bravo. Voilà. شفت؟ هذه هي ما شوفي شي اللي ماشي يبريو. سيون. كيبريو. تاع vacances. ولا راكي حابة تديني باش ندير les mèches. ها المهم، bon روحي ديري live تاعك، خليني في كوزينه يكمل يطيب اللحم تاعي ومن بعد نشوفك، ما توريش وجهك صح. هذه نروح نطلع هذاك المقنين انايا. ثانية منها. الله يا سيدي. فهمتش انا هاد. ميمي يا عمري. لو كان ماشي نقدر. واش بيه؟ واش بيه زعما؟ علاش هو يفرفر هكذايا زعما؟ واش بيه مخلوع يا عمري؟ يا عمري. تهضري واش معايا؟ بيه؟ معاه ماشي معاك. كي يهضر. ايه خلاص يا درا هذاك اللحم يا وسام، ما كاينش concentrée، راكي درتي مع هذاك التليفون ها. قلتي لي روحي ديري live. تعرفي كي مسلكنا. جا، روحي روحي تشوفي باش تشوفي الوجه ديالو باش تعلمي واش Les abonnés بيكي. تاعي كاع كيعاودوا يديزابونيوني. ها روحي معليش، ومن بعد صوري لهم اللحم وصوري لهم، روحي لهنايا، بصح ما ديريش برك يشوفوا الناس، كاين اللي عنده كاين اللي ما عندوش. شتي كيش جا؟ الله الله، واش رايك؟ خاطر. خاطر بالطبع. فكرتيني في يما. إيه، شتي كيفاش يا وسام؟ ولا غير توحشناها على بالك. توحشتها. والله يا وسام السنة نجيب برك تبيسي باش نسقي. والله والله. خاطر فكرتيني في ليا، كسري بالعقل. ما نكسرش والله والو. كي تفكرتها شغل هكذا كي تعرفي la واش تروحي nostalgie. تهضري لها؟ واش نقولها؟ عاونتني يعني. صح. مازال ومن بعد راني نشكر. حطيت لك البصل. شوفي شوفي، بسم الله، بو على البصل هذاك دوكا بالمغرف هكذا. شهيتيني. تما هذيك الحميصه، شوفي شوفي، شتي la sauce تاعو؟ الله. راح نجيب هذيك الحميصه، واش نقول لك، شوفي شوفي، شتي كي جدا انت وجدي لي الكارط باش نمسح التبسي. Jamais تسربي. انا اسمعي، jamais تسربي والتبسي تاعك ما يا اختي وسيلة. طاشا. انا la sauce منه منا يضحكوا علينا الناس، سمعتي؟ شحال تحبي تزيدي عليها؟ لا لا، ما نزيدش عليها. صح أنا في والله ما البنة، نزيد صح عليها. في شوفي البنة، إذا صح في شتيها، البنة. هاكي ها. صح في شتي. البنة كي تبداي كتغمس. شوفي شحال نحب الوجه تاعو كي يكون ميدم هكذا. سمعي، وبعدا بالمطلوع. بالمطلوع. تحكميها انا هكا. قلت له جيب لنا المطلوع والكسرة. ويا وسيلة اختي. باش نقول لك، شوفي، جيب لنا اليوم المطلوع والكسرة. هاكي. روحي تشوفي. طيب نمسح. هيا تعلمي، مسحي التبسي تاعك مليح. هذه ما نعرفهاش ربحت. إيه، انا شوف. نقول السيد روح خلاص، c'est bon. يا هيا شبحي شبحي، مسحي. طب زبدة على بالك بالطبع والشان. الله، الله. الشربه واجده، شوفي البوراك شوفي نقلبهم على حطوا la fin. هنايا. يا هيا خدمة خدمة مش مسقمه. خدموا. يا هيا خدمة وري لي اشترت بالطبع. اختي، هيا هيا. شوفي يسخونة. Kotex، الله الله كيفاش يمسح. يعني bien sûr يمسح بالطبع. شتي؟ اسمعي واش حنقول لك. شوفي. شوفي الشطحه واجده، الشربه واجده، البوراك واجد، نقلوه فيه دقيقته كي قريب يدن. وندير نزيدو غير شوية شلايض ونديرو شوفي انا ندير شلايض وانت دير لي salade de fruits، تعيشي اختي. انا تعاونوا quand même بعد. قلتها لك من قبيل. زيدي لي تو شوية ما نعرفش ماشي هكذا. نقطعو. زيدي شوية، لا لا. خلاص. تعلمي تعلمي بعد. من بعد انا فرحت. باين انا تقشر روحها وحدها اختي، معليش. نعرف ناكلها برك، ما نعرفش نقشرها. واش حنقول لك اختي، جبتي لي قلبي على بالكي، وعلاش؟ بصح زعما انا فرحت، قلت زعما مسحت منه ومنه ما لا لا. درت. مازال لازم تمسحي مليح، تبعيني، شوفي ها. ومن بعد تعاود. شتي ما تعاود والو، هاي ليك واش كي رايك نديرها أختي؟ بالمطلع. واش رايك؟ شحال شابه. هذيك البنة، بالطبع هذيك والشان. الريحة. الريحة والشان. إيه، وراكي يا يما وريدة، وراكي. شتي كيفاش؟ لا لا، يما وريدة راهي ادعي لنا يما، هذا ما كان كيفاش انا قلت نقولوا. لها تدعي لي، خمي على روحك. وهادو ما يشوفوا فينا واش نقولوا لهم؟ نقول لهم صحة فطوركم، شهيتكم في الجنة ان شاء الله، وسيو الوصفة تاع اختي وسيلة. وحنا نقولوا لهم باللي دوكا نفهموا جاب ربي شنو هي كيما نقولوا ال thème تاع الحصة تاعنا ولا هو الموضوع تاعنا اليوم. حصتنا هي انا واختي وسام شوية فنيانه وطويشيه، وانا زعما نحب الحاجة هي اختي الكبيرة وانا اختها الصغيرة، كيما شوفوا المفشه تاع وريده. ونسيي toujours نرجعها للطريق كيما نقولوا ونعطيها النصائح. bien sûr même نتوما ديالكم رايحين تستبيتوا ان شاء الله، تبعوا النصائح تاعنا انا اختها وسام. mais بصح même اذا حبيتي تثبيتي تقدري تشري في ال restaurant. ما عندك ما تبعيهاش، هي تلقك هذه، ها تبعيني انايا. المهم نقول لهم الصحة فطوركم، وغدو يشوفونا في حاجة جديدة. اكيد، وموضوع جديد. ما بقى غير نقول لكم سلام. سلام وصحة فطوركم.